السلام عليكم أزول، إن شاء الله راكم بخير. عندي مدة ما هدرتش، عندي مدة ما درت فيديو، عندي كتر من شهرين. الفيديو الأخرى 30 جونفي. وعلاش؟ على خاطر كاين ناس قالك ما لازمش تهدر على المعارضة وهادوك معارضين والمشكل تاعنا النظام. مال أنا مادام المنطق تاعي لحقت وقت اللي لازم نهدر على المعارضة ونهدر على المعارضين، حبست. على خاطر النظام نعرفوه والنظام حابين نبدلوه، ونظن باللي ما عندها ما تنتج كي نقعد انا نقطع في النظام نهار كامل. نظام ماشي مليح، نظام عيان. هاو الشعب خرج والشعب ورى باللي يحب التغيير وباللي سلمي. اذا لابال راهي في الكونت تاع لوبوزيسيون. لازم المعارضه هي اللي تبين واش راهي حابه دير، كيفاش تنظم روحها، واش تقترح على الشعب، واش من الطريقه نخدموا بها. دونك باش نقعد نهار كامل وانا نحوس نوعي الناس باللي النظام عيان، راني اون روطار. النظام على بالنا باللي عيان منذ 62، وكاين الناس اللي تقول معارضين ويقولوا باللي النظام تاع الجنرالات ومنذ 62 وهما خدموا في النظام تاع الجنرالات، ويقولوا بلي هما معارضين وعندهم الاحترام وعندهم الاحترامومتر وهما يعبروا شكون محترم وشكون ماشي محترم. ولكن في الاقتراح ما يقترحوش، نهار كامل هما ينتقدوا. عندهم الحق كي ينتقدوا، والنظام لازم يتغير ولازم يتبدل. ولكن ما ننجموش نخليو اي انسان يدينا الهويه ويدينا للمشاكل على خاطر هو ما عندوش واش يقترح. هاو المشكل وين لحقنا. كان يقول لك باللي في وقت الحرب، في وقت الثوره، بداو يروحوا للحركه. هما اللي كانوا يعاونوا فرنسا ويخدموا. ما تقدرش تقول باللي لا فرنسا هي اللي لازم تخرج وحنايا الحركه ما نستكلفوش بهم ونخلوهم يخسروا فينا. كيما الناس اللي يقولوا باللي يحبوا البلاد وهما يجيو يناديو بالعنف. كي تناديو بالعنف ويرفدوكم ويدخلوكم الحباس، وقلناها من الاول ما نعاونوكمش. انا الانسان اللي يهضر بالعنف ويقول للناس خذ لك لاش وروح تقتل، انا هاد السيد ما نعتبروش باللي معتقل سياسي. وان شاء الله المعتقلين السياسيين يخرجوا كلهم، ونخدموا باش يخرجوا ونتعاونوا ونساندوهم ولا يعطيهم الصبر والعائلات تاعهم في الوقت اللي رانا هذا. شوفوا كاين شي ناس غير قالوا لهم ان بتي كونفينمون، قعدوا في ديوركم. مشاكل كبار، تقعد في دارك كبيره ولا صغيره، دارك عندك فراشك، عندك حريتك، تشعل تلفزيون، تاكل، ترقد، تعاود تنوض، تعاود تدور. صعيبه بزاف. بصح كاين ناس اللي راهم ظلما في السجون، هادوك اللي كما قال نفكروا فيهم. وكاين اللي ماشي ظلما ولكن راهم في السجون، هادوك الله يطولها عليهم، اللي خربوا البلاد وسرقوا وداو ونهبوا، هادوك ما يغيضونيش. وكاين ناس اللي ما نقولوش ماشي ظلما، على خاطر بالك هضروا شويه اكثر من اللي ينجموا يقولوا. هضروا على حوايج اللي تقدر تدي الاشياء صعبه واشياء فيها مشاكل. هادوك ان شاء الله برك يخرجوا ويوزنوا شويه اكثر واش قالوا. معليش هادوك كما قال شده وتزول. ولكن ولو كاين المعتقلين ظلما، اذا هذه فتره وباش الجزائر تسقم وتولي فيها دولة القانون، ان شاء الله يكونوا صابرين وصابورين ومن الفوق يخرجوا ونتفاداو هاد المشاكل اللي رانا فيها. دوك باش نطيحوا الدولة ونريبوا البلاد ونقولوا باللي هذا معارضة، هذه أنا ما نتفقش. أنا نهار اللي بديت نقول للناس ماذا بينا نخرجوا ضد العهدة الخامسة ونبدلوا النظام ونديروا دولة القانون ويصرى التغيير، أنا ما سقسيتهمش وما ما سقساونيش. إذن الإنسان اللي سولت له نفسه ويحب يهدر بالعنف، وكاين ناس مازالها يجوا يقول لك هذه هي السلمية تاعكم، شفناها واش جابت لكم. نقول باللي لحقنا وقت، في وقت بوتفليقة، وين المعارضين حبوا يكونوا معارضة وقالوا بلي نديروا مزافران
وطلبوا لجنة مستقلة وحبوا يديروا التغيير، هذاك يعني سيتي غوبير، نشوفوا باللي لحقنا باللي هذاك الحاجة مليحة. من بعد كاين الناس اللي يدخلوا وما تقولوليش ما تسميش ولا تقولوا لي سمي، نسمي كي نحب وما نسميش كي نحب، وانا كي نهضر نقول واش انا راني نفكر. الناس اللي ما عجبتهمش التفكير تاعي حقهم، وباش يقولوا لي ما تهضرش انا ما على باليش بكم، انا نهضر. كي لازمش نسمي ما نسميش، على خاطر دوك باش نسمي انسان كاين واحد يلعبها معارض وجاي يقوم بمبادره وهو حب يبان ومبادره تاعو فشلت وهو ما قدرش يبان، ما نقعدش نخسر روحي نقعد نهضر باسمه وشغل ضد هذاك الانسان. مانيش ضد هذاك الانسان. اذا انا عندي 10% تاع الناس نأيدهم، يعني كاين 90% ما نأيدهمش. اذا كاين 30% تاع الناس معايا، كاين 70% تاع الناس ضدي. هذا راني كي نكثر في الناس اللي نقول معايا. اذا نقبلوا باللي كاين فرق في الآراء، فرق في الرؤية، ولكن كاين حوايج اللي منتفاهموا عليهم. ما عنديش الحق ندي الناس في العنف ونخسر كلش، ومن بعد كي يحكموني نقول انا علاش، ولا ما خلاونيش ندخل نقول انا علاش. العنف متفاهمين عليه، ما على باليش بك تسقي العنف الله يسهل عليك، ما ندافعش عليك، اقعد تما دبر راسك. الناس اللي يقول لك نديروا التغيير بالزقا والتقلاله والشعارات، رافد بونكارت يتنحاو كاع، اني معاك يتنحاو كاع، بصح كيفاش؟ لمنك تطلب شكون اللي ينحيهم. هذا اللي راك تنحيه تقول له نحيهم لي، ما راكش تقول له اقعد ونحيهم. يعني سين فاصون باش تخليه يقعد. لازم نخلو الذكاء يخدم، ماشي نخلو التبرهيش والتغنانت ونقول ياك قلنا هكذا ومن بعد ما جبنا والو. ماشي انا نطلب 160% ومن بعد كي نجيني 90% نقول لا انا حبيت 160%. نو، انا نطلبو باش نغيرو، باش نسقمو، باش نبنيو، باش نبادرو الى اخره. كي تجي تقول لي انا نحب الناس تخليهم في الكونفينمون، ما تخليش الناس تخرج، احكمهم الكورونا فيروس الكونفينمون. ومن جهه الاخرى تقول لي انا علاش تقول لي الكونفينمون؟ انا خليني نخرج وندير واش نحب، والناس راهي المشاكل تضارب والناس راهي تداوس مرا مع مرتو. يسمى النظام هذا كي راكو تعرضوه بالطريقه اللي هي ماشي لوجيك، منتقده بنفسها كونتر روحها، يسمى النظام هذا يدير واش يحب. من بعد نعطولو حنا المبررات باش يدير واش يحب. واحد يقول لك قبل الحراك يقول لك ما كان لا كورونا لا والو، دوك يبداو يكذبوا علينا، يقولوا لنا ها 1 ها 10 ها 100 ها 50، ومن بعد يبداو يضخموا في الارقام، ومن بعد ما كاش الكورونا ويقولوا لنا حبسوا الحراك. ونفس الانسان يعاود يجي يقول لك يكذبوا، هو الدنيا معمره بالكورونا والمرضى وشنو راهم ينقصوا. يدق فهم روحك، انت راك تقولي يزيدوا وراك تقولي ينقصوا. دونك النظام يدير واش يحب، من بعد يزيد ولا ينقص، باسكو نتوما كونتر عليه. ما قدرناش نجيو على كلمه ونديروا قال هاوليك الغوفرنمون اللي رانا حابين نعينوه، هانا درنا لجنه حوار بين المعارضه تتحاور، هانا اتفقنا على اون فوي دو روت، ودوك نطبقوا نديروا تصعيد ونديروا لاغراف ونديروا. نو، نتوما كل واحد جاي وحده ويحب يدي الغاشي كاع، هو لازم هو يولي يتحكم في المشكله. فينا حنا المعارضه ما قدرناش نكونوا عندنا ورقه طريق متفاهمين عليها ونافونسيو. لو كان نستعرفوا بها ونخدموا باش نديروا انا ننجموا. بصح لو كان كل واحد يقول لك لا ما تهضرش على المعارضه والمعارضه دير واش تحب، ويدخل في وسطنا اللي يهضر بالعنف واللي يهضر بالتشاقلاله واللي يهضر. نو، لو كان نولوا المازافرون ونوبليجيو النظام تكون عندنا لجنه مستقله ونروحوا الانتخابات بلجنه مستقله، ونروحوا باللي الشعب الجزائري هو يدي البلديات، البلديه ديجا تولي فيها، ما تقول لي لا طرافيك لا مينيستير لا والو، نحاسبوها في البلديه. نهار الفوت
الشعب هو يكونترولي الفوت تاع البلديه. ديجا الميار كاع تاع الجيري يعودوا ديمار ماشي افلان ماشي اراندي، يعودوا ديمار اللي خيرهم الشعب. باش نلحقوا لها عندنا الانتخابات ليجيسلاتيف، اسكو فيها لجنه مستقله ولا تكون راح تكون مزوره؟ هذا الدور تاع الناس تاع السياسيين. كنا نقولوا حنايا لازم لنا رئيس، ومن رئيس نديروا تغيير الدستور. دوك هاو كاين تبون الناس، واحد يقول لك كيما تاع الرسيدي محسن بالعباس يقول لك الرئيس تبون قليل الشرعيه، بصح ما قالش غير الشرعي، سقساوه قالها ليكزيست. ها مراد هنا يقول احنا رانا مع الحوار، بصح تصيب لا فيرسيون تاع الاعضاء الاخرين مخيوبه و زيطوط وكدا طايحين على النظام افون بغوش دروات، ماشي طريق ونجي فيديو واحد اخرى ونعطي لكم بلي فيديو وتسمعوا واش يقول. ماشي خاطر قال لك حنا انا نهضر ينقطعوا لي طرف وما انا نهضرش هكذايا وهما يكذبوا عليا. اعطينا لا فيرسيون تاعك، خاطر كاين ناس راهي تتهجم، شفتهم يتهجموا على رشاد. كل المشكل تاع الجزائر هو رشاد، هما راسلهم وهما ماشي ملاح وهما فيهم وهما حنا نو. اعطينا بالدليل واش راهم يقولوا. بصح هما تانيك ماشي انتوما فوزات با ديسان، ماشي شغل واحد ما يهضر عليكم وانتوما عايلين فو وخادمينها الونفير. دونك من بعد نجيوكم تانيك علاش راكو تهضروا هادشي هذا. اليوم حبيت نهضر على حاجه بريسيز. الناس اللي راهي تحب توصل المشاكل تاع الجزائر للخارج، واي انسان من الخارج ينتقد الدوله الجزائريه يقولوا باللي راهو يهضر ضد النظام والنظام ماشي مليح. النظام هيا نبدلوه، هيا نقولوا بسم الله ونسمعوا بعضنا ونقترحوا ونديروا التغيير السلمي السلس اللي ينجح البلاد. وي تحبوا تنتقدوا النظام انتقدوه، بصح جيب لي البديل، ماشي تنتقدوا اغوش وتنتقدوا ادروات وما عندوش يسمى حاجه باينه اللي يولي يديرها. نقولوا حنا لي فوتيف يقول لك تنتقدوا كلش، بصح حاجه اللي ما نقبلهاش يجيني واحد من الخارج ينتقد الدوله الجزائريه والناس عارفينه باللي كذاب ويكذب ويقول لك باللي لا هذاك ما جا. نعطيكم اكزومبل، هذاك اللي حصلت الضجه على تاع السيد تاع فرانس 24، جا انسان ماذا بهم يديروا المشاكل في الجزائر، وما تقولوا ليش ما كاش هادو مخاطر العقليه الايدي الخارجيه المهلكون بها ولينا ما نعرفوش شكون الخارجيه وشكون الداخليه ايتترا. بصح الخارج الدول هادوما تاع فرنسا والانجليز والامريكان والاشين والروس ما راهمش ناس عايشين ينوضوا صباح يخدموا ويرقدوا ويستناو ينجحوا. الناس عندهم خطه ومن واجب تاعهم عندهم خطه، وحنا من واجبنا كجزائريين عندنا خطه باش نخرجوا من الخطات اللي دايرينهم هما. هذه حقيقه. ما يقدروش ديروا خطه في ليبيا وفي سوريا وفي مصر وفي فلسطين وفي قاع الدنيا والعراق الى اخره، ما كيلحقوا الجزائر قال خلينا فوت عليهم ما ديرش خطه. نو، كاين خطات والناس هادو اللي دايرين خطات واش يستعملوا الناس اللي حنا نثقوا فيهم، يستعملوا ناس اللي يبرزوا في الساحه السياسيه في الحراك في حياتنا في الافكار الى اخره. نرجعوا لهذا الشيء خاطر دوك قلنا نحلوا الملفات تاع ان كونستا، نشوفوا كيفاش راهي ليك البلاد، نديروا اون اناليز تحليل كيفاش حنا رانا نفهموه ونديروا اقتراح. هذه هي لا لوجيك تاعنا. منها نصيبوا واحد معارض فيه المليح والماشي مليح على حسبنا، ماشي حنا عندنا المعيار وباللي نحكموا هذاك حنا رانا نشوفوا هكذا. كاين ناس ما يتفهموش وكاين ناس يقول لك وي سي فري سي كوم سا. كي يجيك واحد من الخارج يسب البلاد وهو كذاب، انا ما تغيدنيش منه. هو راني عارف باللي كاينين مثالو وتخاف من اللي ما يكذبش ولا يقول لك حوايج جوست وهو يزيد باش يريبك. بصح كيفاش حنا جزائريين عايشين في الداخل عايشين في الخارج عندنا افكار متفاهمين ماشي متفاهمين، نأيدوا هذا الانسان ونقولوا بلي مليح او يكريتيكي فيهم او يسبهم. بصح النظام دوك تغير ما تغيرش مليح ماشي مليح. انا نهضر على الجيري كي تلحق لي ليترونجي كيما العنف ما نقبلش هكذا. كاين واحد السيد هذا غلاس هدايا اللي اهدر في فرنسا 24 يكذب
فاش يكذب؟ قال لك باللي مثلا انا عارفين باللي لا موسكي اللي بناها وقت بوتفليقه بناوها لي الشينوا، ما خدموش ميم با اليد العامله الجزائريه، استقامت كتر من واش لازم تسقام. وفي الاول قال لك نخدموها ب 1 مليار، ومن بعد في 2016 ديجا كانت صارفين عليها 1 مليار 500 مليون. انا نهضروا على اورو، مليار ونص اورو. وفينالمون كي خلصت قال لك خلصت بزوج ملاير، والناس راهي تقول ما خلصتش بزوج ملاير، خلصت ب4 ملاير. دونك ديجا 1 مليار سي ديجا 1 مليار دورو، 1 مليار دو دولار. يجي السيد يكذب يقول لك باللي مبنيه ب 10 مليار. هو سقساوه على الكورونا، راح يحكي لهم على الجامع. ومن بعد كي قالوا له الكورونا عاود حكى لهم على كريم طابو، الله يطلق سراحو والله يعطي الصبر العائله تاعو. قال لهم كريم طابو افوكا وطلقوه السمانه اللي فاتت. بصح كريم طابو انا عارفين بلي ماشي افوكا، وانا عارفين بلي ما طلقوه في السمانه اللي فاتت. كريم طابو حكموه في سبتمبر، ولا ما خفتش نكذب لو 12، وطلقوه لو 25 سبتمبر، وعاودوا حكموه لو لوندومان سبتمبر، ماشي في الموا دو مارس السمانه اللي فاتت. ديجا هاد السيد كذاب، حبوا يرجعوه لنا باللي هدايا بطل ولازم نسمعوه ويكريتيكيو فيه. ها اسمع 10 مليار قال لك. En Algérie, on est dans un autre cas d'espèce. Pour illustrer le propos, je raconterai deux histoires. La première, c'est que la compagnie chinoise, la CSEC, qui construit la grande mosquée d'Alger, chantier de 10 milliards de dollars, a envoyé 10 مليار دو دولار. قال لك هادوما لا سي اس سي خدمت ب 10 مليار دو دولار. دونك هذا برومي كذاب، هذا ما نسمعوش. دوزيام مونسونج زاد قال لك كريم طابو سي ان افوكا ميتر كريم طابو. هاوليك de leur santé et se fiche du reste. Deuxièmement, il y a eu quelque chose de parfaitement abject la semaine dernière, c'est qu'un avocat qui était emprisonné au titre du Irak, maître Karim Tabou, a été libéré. Et puis dès qu'il a été libéré, on l'a réarrêté sous un autre prétexte. فوالا قال لك لا سمان باسي ميتر كريم طابو اريتي ومن بعد غي اريتي سوز ان اوت بريتكست. دوك كريم طابو اريتي بريتكست ماشي بريتكست، ظلم النظام شرعي ماشي شرعي، هادوما امور تاوعنا وان شاء الله نخدموا باش نسقموهم. وهذا انسان كذاب. علاش ترجعوه باللي هذا عنده الحق يهدر، ونروح نقول علاش النظام الجزائري ما يعجبوش الحال كي هذا يهدر، ويقولوا خاطر فرنسا الحريه، فرنسا العداله، سي بور سا اللي هما ياك تقولوا باللي الجزائر تابعه لفرنسا وباللي النظام الجزائري تتحكم فيه فافا، ياك هكذا. اشفاو كيفاش طارق رمضان كي حكموه، كيفاش كانوا ما يطبقوش النظام، وباللي البروكورور ما كانش يخدم خدمته كما لازم، وباللي لي بروف اللي جبدوهم له كاع ريبهم بالوحده. دوك هو انسان نظيف، انسان ماشي نظيف سي با البروبليم تاعنا، موش بروبليم تاع لا فيديو. راكو تشوفوا باللي لي جيلي جون يضربوهم عشرات المرات اكثر من العنف اللي نشكيو منه حنا في بلادنا. تشوفوا باللي حكموه ونحاولوا الدواء هذاك طارق رمضان ما على بالهمش به كاع، هما ليسونسيال يخسروه بوليتيكمون، جبدوا له حاجه اللي خسرت له ليماج تاعو للناس اللي كانوا يتبعوه، ربحوا. سي اون ايماج ريوسي. جي في بالكم انتوما يقدر يكون معارض فرنسي عايش في الجزائر والجزائر تعطيله الحمايه وهو يكريتيكي افون في النظام تاع فرنسا؟ هذه ما تقدرش تكون. كيفاش تخموا باللي انسان عايش في فرنسا ما عندوش كوارطو يكريتيكي افون في النظام تاع الجزائر وتقولوا باللي فرنسا مع الجزائر؟ لو كان فرنسا مع النظام هذا، هذاك المعارض هذاك اللي عم خرجوا لي جورنال المعارضين اللي في الخارج راحت عليهم، ما يقدرش يمشي، ما يقدرش يهدر، ما يقدرش يسكن ويديبونسي دراهم وجايب معلومات. يعني معلومات منين تجيك؟ معلومات ما عندك مستوى باش تكون مير، ما عندك مستوى باش تجيري شركة،
وجايينك المعلومات لداخل على الجينيرالات وكذا، يسمى شكون اللي عنده المعلومات؟ يا كان نقولوا البوليس بوليتيك. دونك الواحد يرد باله من شويه من واش كاين في الخارج، خلونا في صحاب الانتيريور. المشاكل نتاعنا اللي نجيريوها حتى لو كان جزائريين عايشين في الخارج، ماشي عايش مور اورديناتور وتقول للناس روح للشوك وتبعتهم للعنف. عن قريب نعاودو نوليو وباش نديرو اقتراحات وباش نديرو تطورات اللي حابين تصرا في بلادنا ان شاء الله. السلام عليكم.